اليوم الصيف قلبه شتاء. تعال استاذ، لا تقلب الفيديو. باشنو جبت لك؟ مبرده من شركة كراون، مبرده على الشحن. تعرف شنو يعني مبرده على الشحن؟ يعني مشاكل الكهرباء ومشاكل الحر كلها انتهت يمي. تعال شوف لي مواصفاتها. هاي تجيك ببطاريه من الليثيوم، تعطيك تشغيل مستمر 15 ساعة اذا كنت مشغلها بسرعة منخفضه، وتعطيك 5 ساعات اذا سرعتها عاليه. فد شي خرافي. تعال خل اشوفك اياها شلون تصير. باوع لي هنا الحلفات الكرتونيه مالتها، وايضا الفلتر مال الهواء، تنطيك انقى وابرد هواء موجود. مبرده على الشحن، السوق كله ما بي مبرده، مبرده على الشحن، مو مروحه، مبرده. تعال باوع لي الانظمة مالتها. تعال شوف، تجيك شنو؟ تجيك بثلاث سرعات، نظام تنقية الهواء، نظام التوزيع، وهنا عندنا ال water pump، وهنا السرعة. عندنا ثلاث سرعات. تعطيك هنا بالشاشة نسبتين، درجة الحرارة ونسبة الشحن ايش قد بيها، وايضا المؤقت والسكون اذا تبي تشغلها وانت نايم. وفوق هذا وياها ريموت تحكم من بعيد، يعني انت تثبتها بمكان وتشغلها من الفراش. ايضا شنو؟ تقدر تشغلها وهي محطوطة على الشحن، ما يحتاج تفصلها. فشي كلش خرافي مقارنة بسعرها. تجيكم بثلاث سرعات. تعال مصور، اخذ كلينس وروح ايش قد ما توصل. شوف الهواء مالتها لوين يوصل، شوف الهواء لوين يوصل. باع المسافة، باع المسافة. حاليا المسافة بيني وبين الكاميرا تقريبا 5 امتار. فشي جدا خرافي. طلبوها هسه قبل نفاذ الكمية، لان سعرها كلش مناسب وادائها كلش مناسب، وخلي صيفك بارد يمي.